السلام عليكم. more risk more رزق. خليني أسألك سؤال بسيط. إيه اللي يفرق بين الراجل اللي رزقه ضيق وبين الراجل اللي رزقه واسع؟ الشغل تقدر تقولها، الذكاء ممكن، الحظ دايما في حتة، بس في إجابة واحدة بيتجاهلها ناس كتير جدا، هي المخاطرة. اللي بيخاف يغامر بيفضل في نفس المكان، اللي بيجرؤ بيلاقي رزق في أماكن ما كانش يتوقعها. وده مش كلام حكمة بس، ده قانون اقتصادي موثق. النهاردة هتكلم معاكم الفرق بين الرزق وبين أو العلاقة بين الرزق والريسك. هنشوف ازاي الاقتصاديين بيفكروا فيها وازاي تطبق الفكرة ديت في حياتك الفعلية. استنى مع آخر الفيديو عشان هتفهم ليه أحيانا أذكى قرار هو إنك تخاطر. خليني أبدأ معاك بالفكرة الأساسية. في الاقتصاد في مبدأ اسمه risk return trade off، أو بالعربي المقايضة بين المخاطرة والعائد. المعنى ببساطة إن كلما زادت المخاطرة كلما زاد العائد المتوقع. دي مش نظرية في كتب جامعية بس، ده قانون شغال في كل حاجة حواليك. يعني الشخص اللي فتح مشروع صغير بدل ما يفضل موظف غالبا دخله ارتفع على المدى البعيد. المستثمر اللي اشترى أسهم في شركة ناشئة وهي صغيرة ربح وكسب أكتر من اللي اشترى سندات حكومة آمنة. حتى الطالب اللي اختار إنه يسبيشالايز يتخصص تخصص صعب مش شعب كتير، غالبا راتبه بعد كده هيكون أعلى. في إطار كده أو قانون أو ستيكر لازم تحفظه هنا كده، إن الأعلى مخاطرة هو الأعلى يساوي equal أعلى مخاطرة يساوي أعلى عائد محتمل. بس خلي بالك في نقطة مهمة، مش معناها إنك تعمل أي حاجة بطيش. إحنا بنتكلم هنا عن المخاطرة المحسوبة فقط. في حاجة اسمها loss aversion. ليه الناس بتخاف تخاطر؟ طيب لو المخاطرة دي بتجيب رزق أكتر، رزق أعلى، ليه الناس بتخاف منها؟ في الاقتصاد السلوكي behavior economics في ظاهرة اسمها loss aversion، النفور من الخسارة. اكتشفها عالمين أخدوا نوبل، كانمان وتقريبا تفرسكي. وبتقول ايه؟ ان الانسان وده في دماغه مش في تفكيره، بيحس ان ألم الخسارة بعدد ضعف سعادة الكسب. يعني ايه؟ يعني دلوقتي لو خسرت 1000 جنيه الألم اللي هتحسه أكبر بكتير من الفرحة اللي هتحسها لو كسبت ال1000 جنيه دي. ومن هنا الناس بتفضل إنها تتجنب الألم أكتر ما بتسعى أصلا للفرحة. النتيجة بنفضل في وظيفة مريحة بدل ما نجرب مشروع، بنفضل في علاقة وسط بدل ما نبحث عن حاجة أحسن، بنفضل في منطقة كومفورت زون، منطقة راحتنا، وبنسميها حكمة. لا، بس خلينا أكون صريح معاك، الأمان المزيف هو خطر حقيقي. إنك تفضل في مكانك 5 سنين وما تتطورش، ما تواكبش التطور، دي خسارة فعلية بس بتاخد وقت عشان تحسها. ونيجي بقى للحاجة اللي عايزك تفهمها كويس جدا، أنواع المخاطرة. مش كل ريسك زي بعض، في نوعين من المخاطرة، في الكالكوليتد ريسك وفي الريكلس ريسك، المخاطرة المحسوبة والمخاطرة الطايشة. طب المخاطرة المحسوبة دي اللي احنا بنشجعها، تدرس الموضوع كويس، بتعرف أسوأ سيناريو وبتكون مستعد ليه. هديك مثال، طالب بيفكر انه يشتغل فريلانس بجانب دراسته. أسوأ حاجة ممكنة انه ما يلاقيش عملاء في البداية. هيأثر على دراسته؟ لا، هيخصص له وقت مخصوص. في كسب متوقع، في دخل إضافي، هيعمل خبرة CV أقوى. دي اسمها مخاطرة محسوبة. ثانيا هي الريكلس ريسك، وديت اسمها مخاطرة طايشة. المخاطرة الطايشة دي اللي الناس بتخلط بينها وبين الأولى. مثال إن حد ياخد قرض ضخم
ويحط كله في عملة مشفرة من غير ما يفهم فيها، أو حد يسيب شغله من غير احتياطي مالي. والفرق الجوهري إن المخاطرة المحسوبة بتعرف تخسر قد إيه وبتتحمل الخسارة ديت لو حصلت. أوكي؟ أما المخاطرة الطايشة أنت أصلا بتراهن أكتر ما تتحمل. أنت بتراهن أكتر ما تتحمل. اللي عايز أقوله لك إن الرزق بيجي من الأولى، والندم بيجي من التانية. هديك بقى بعض الأمثلة من التاريخ ومن واقعنا. خليني أجيب لك أمثلة مش من كتب، من واقع حاصل فعلا. هديك مثال جيف بيزوس وقاعدة الندم، وهديك مثال المصريين وكده، يعني مثال علينا والستارت ابس والحاجات دي. في 1994 جيف بيزوس كان بيشتغل في شركة مالية بمرتب ممتاز، فقرر يسيب كل ده ويبدأ في أمازون من الجراج. قبل ما ياخد القرار ده استخدم تفكير سماه هو Regret Minimization Framework. قال لك تخيل نفسك وانت عندك 80 سنة وبتبص على حياتك، هتندم عليه أكتر؟ هتندم إنك جربت وفشلت، ولا إنك أصلا ما جربتش؟ الندم على المحاولة بينتهي، أما الندم على الفرصة الضيعة بيفضل. هديك مثال علينا إحنا والستارت ابس. في دراسة للاي اف سي التابعة للبنك الدولي بتوضح إن 96% من المشاريع الصغيرة في مصر بتبدأ برأس مال أقل من 50,000 جنيه. 50,000 جنيه يعني مخاطرة محسوبة، يعني في فرصة حقيقية. كتير منهم كانوا بيشتغلوا في وظائف وبدأوا المشروع جنب بعض بجانب الوظيفة. هديك برضو مثال على سوق الأوراق المالية. في 1990 من 1990 ل 2023 معدل العائد السنوي على الأسهم الأمريكية حوالي 10%. تخيل معدل العائد على أذون الخزانة ده بقى الأكثر أمانا كان حوالي 3.5%. إيه الفرق؟ الفرق بين 10% و3.5% ده اسمه تمن المخاطرة. طب ماشي يا عم محروس، احنا فهمنا دلوقتي أهمية المخاطرة. ازاي احسب مخاطرتي؟ ازاي تحسب مخاطرتك؟ هديك 4 practical steps، 4 خطوات عملية. ازاي تاخد قرار امام موقف محتاج مخاطرة؟ حدد، احسب، قيم، ابدأ. حدد أسوأ سيناريو، احسب احتمالية النجاح، قيم تكلفة الفرصة البديلة، ابدأ صغير. خلينا نوضح أكتر أو نشرح بتفاصيل. حدد أسوأ سيناريو، يعني لو الحاجة دي فشلت خالص، إيه أسوأ حاجة ممكنة تحصل؟ لو الإجابة أخسر شوية وقت وفلوس وبعدين أرجع تاني، ده مقبول. لو الإجابة أخسر بيتي وجوازي ومستقبلي، لا، عيد تفكير. احسب احتمالية النجاح، مش لازم تكون accurate دقيق، لا، بس اسأل نفسك ايه الفرصة الحقيقية ان دي ينجح لو انت اجتهدت. مهم جدا انك تحسب احتمالية النجاح. الاهم انك تقيم تكلفة الفرصة البديلة. لو انا ما خاطرتش ايه اللي هخسره؟ سؤال مهم جدا. لو انا ما خاطرتش ايه اللي انا هخسره؟ وانا لسه في البداية، وانا لسه عمري صغير، وانا لسه في بداية العشرينات. انا ما عنديش حاجة اخسرها عشان ما خاطرش. هل هخسر وقتي؟ هل هخسر طاقتي؟ هل هخسر فرصة تجربة؟ دي كمان تكاليف حقيقية لو مش بتظهر في محفظتك. رابع شيء انك
تبدأ صغير، مش لازم تجامب، يعني مش لازم تقفز بحاجة كبيرة مرة واحدة، لا، جرب بنسبة صغيرة من وقتك أو مالك. اختبر الفكرة، مهم جدا إنك تختبر الفكرة دي في نطاق أصغر، وبعدين وسع لما تشوف بقى إيه النتائج ظهرت، وسع الدنيا. المينيمم فايبل ريسك، إن المخاطرة الكافية للتعلم، المخاطرة الكافية للتعلم. فاكر لما فرقنا أو قارنا بين المخاطرة المحسوبة والمخاطرة الطايشة؟ هنا المخاطرة، أنا بكلمك عن المخاطرة الكافية للتعلم من غير ما تدمر نفسك. خليني أقول لك على الخلاصة، خليني أقفل معاك الفيديو بفكرة واحدة، إن الرزق مش بيجي للي بيستنى، بيجي للي بيمشي، بيجي للي يتحرك. دايما أبويا كان بيقول لي إن في الحركة بركة، اتحرك. مش معناها إنك تعمل أي حاجة من غير تفكير، معناها إنك ما تخليش الخوف هو اللي يقرر عنك. الاقتصاد بيقول زي ما أنا قلت لك فوق إن العائد الأعلى بيجي من المخاطرة الأعلى. أي عائد عالي احسبها كده، شوف أي حد، شوف أي حد حواليك، شوف أي حد نجح، هيقول لك المخاطرة العالية، خاطرت عالي فجالي عائد أعلى. الناس اللي رزقهم واسع في الغالب اتجرأوا في وقت ما اتجرؤوش غيرهم. السؤال مش أخاطر ولا مخاطرش إطلاقا، السؤال إني مش أسأل نفسي إن أنا أخاطر ولا مخاطرش، أخاطر ولا أفضل قاعد سكرول لا، السؤال إيه المخاطرة الصح اللي لازم أخدها حالا. فكر فيها، فكر فيها كويس. وكده خلصنا. ولو الفيديو ده أفادك أو خلاك تفكر في حاجة جديدة، اعمل لايك وشارك الفيديو مع حد محتاجه، وقول لي في الكومنتس ايه أكبر مخاطرة اتعلمت منها في حياتك. وأشوفك إن شاء الله في الفيديو الجاي. دمتم سالمين.